المايه دخلت علينا يا جدعان، علينا يا جماعه. ارجع يا محي، المايه دخلت الناحيه دي. سمير محي ارجع. هنا يعني؟ اه المايه غيرها، فتحت على الناحيه دي. يلا اهرب يا ولد، اهرب يا ولد. لا اطلع بقى، اطلع وحي. انا اتحبس كده محي، انا اتحبس بجد. نطلع من بعدين، نطلع من بعدين. اطلع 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 يا سيد، اطلع اطلع اطلع. سلام سلام على عمال اقول لك ما تخلصش الجو. هتملى ميه ليه بسرعه؟ هتملى ميه. I'm going to go to the store.